ما بغيتش نبكي اليوم، ما بغيتش نبكي. لحقيتي صافي وصلت بيا الاخر، وصلت بيا الاخر، وصلت بيا الاخر. ما بقيتش عارفه منين غنبدا ومنين غنبدا ومنين غنبدا. لا اله الا الله محمد رسول الله. الحمد والشكر لك يا ربي الحبيب. السلام عليكم البنات الحبوبات، كنتمنى من الله عواشر مبارك علينا وعليكم بالرحمة والعفو وبداكشي اللي تتمناو على قلبكم يا ربي. لهذا الحبوبات راني جيت لدارنا، جيت لقنيطره، وكما كنقول لكم كنتمنى من الله اللي شافت الفيديو دير like. الله يرحم لكم الوالدين، لا ما بقاو ديروا لنا لايكات. اللي شافت الفيديو دير like. هاد ال like ما كنتخلصوا عليها لا حنا ولا نتوما ولا والو. هاد ال like كديروها كامتياز، الفيديو كيطلع كيشوفوه بزاف الناس. لهذا الحبيب ديالي كنتمنى منكم تعاونونا وتوقفوا مع حياة لالي. الله يرحم لكم الوالدين، لا ما ديروا على وجه العواشر على وجه العيد، وديروا ال like وديروا ال partage وديروا تعاليق. اللي ما عرفتش كاع، ما عرفتش تكتب التعليق، ديري نقيطات. مثلا اختي ولا خويا ما كتعرفش تكتب، دخل التعليق ودير عوريضات، دير عقليبات، مهم دير تعليق، مهم خلي تعليق. هذاك الشيء كيحفز القناة وكيخلي القناة تكبر. الله يرحم لكم الوالدين في هاد العواشر لما وقفوا معايا. بغيت الصوت ديالي يوصل بزاف الناس، بغيت قناتي تطلع. لهذا كتشوفوا في انا راني في واحد الحالة ربي اللي كيعلم بها، واحد الحالة من الاكتئاب. الحمد لله والشكر لله، لله ما اعطى ولله ما اخذ. الحمد لله ديما تنقول لكم راه انا من جهة امي وبا راه ربي اللي كيعلم بيا. خلي الصحة وخلي المرض وخلي الابتلاء وخلي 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 بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج خليهم هادوك، خليهم منهم اللي خلقهم ربي، ربي قاد بيا. ولكن الحقره ديال الموت والحقره ديال فرق والديه والحقره ديال الوحدة، لحقتاش الوحدة صعيبة، الانسان يعيش بوحده والانسان يبقى وحيد، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كنتمنى من الله هذا العيد الكبير يدخل عليكم بالرحمة والعفو بداكشي اللي كتمناو. وكما قلت لكم انايا راه كنت في كازا، مشيت نخدم، لحقتاش القناة ما طلعاتش، ما كنتخلصش، وانا عندي مصاريف العلاج مكلفة، وعندي راكم عارفين العلاج ديال السرطان التكلفة ديالو شحال غالية. مشيت طلعت لكازا عند خواتاتي، مشيت تما خدمت يعني من شهر 12 وانا خدامه. دارنا في واحد الحالة، واحد الحالة يرثى لها. خويا بوحديتو راكم عارفين راجل في الدار ما يمكنش، ما كيعرف يدير والو. الانسان اللي مولف بوحدي، مولف مو كتشقى عليه وخواتاتو كيشقاو عليه، هو فجاة بات ليلة مع والديه، الصباح صباح بوحدو راه ما كيعرف يدير والو. يدوب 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 يعمر كويس ديال اتاي وهكا الهوق ما ياكلا ولا شي لعيبة ولا هكا شي حاجة. الله يرحم لكم الوالدين لما دعموا لينا القناة، au moins ولو يطلعوا ليا في القناة، ولو طلع القناة نولي نشد غير فلوس الدواء. راكم عارفين العلاج الهرموني مكلف جدا، مكلف جدا، ولا لا يعطيه لشي مسلم. عتقني طرا واحد الحرارة، واحد الحرارة ولا اله الا الله محمد رسول الله. واحد التماره مني جيتو انا هكا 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 بالك هكا بالك، تصوروا خملت الدار كاملة ها نتوما كما كتشوفوا، واخا الصحة قليله، واخا بزاف ديال بزاف ما نقول لكم، لحقيتاش كنعيش واحد الظروف صعيبة، mais واخا نبغي نوصفها لكم اقسم لكم برب العزة انا كنعيش غير بالدواء، كنعس ب les calmants ها نتوما كما كتشوفوا، ها نتوما كنعس ب les calmants ها نتوما. شوفوا شوفوا شوفوا، لربما الناس اللي كتعرف هذا الدواء هذا كنشرب ربع حبه، كيقول لي خذي الربع، انا كناخذ النص، يلاه نعس، يلاه يلاه يا دوب نعس. الراس كيصبح مشقوق عليا. هذا العلاج الهرموني هذا هو الدواء اللي خلاني نتمرمد وخلاني نضرب تماره وخلاني نطلب هذا ونطلب هذا ونطلب هذا، مع العلم انني كنطلب الله عز وجل وواقفه قدام المتابعين ديالنا المشاهدين المغاربة الحرار. هذا ديال الكواط نتوما راكم عارفين بانني الحمد لله اللهم لك الحمد، هادشي ديال سيدي ربي ما ديال حتى شي حد. الابتلاء من عند الله عز وجل. حمدتك يا رب وشكرتك ولا ما قدو يزيدنا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحمد والشكر لك يا ربي، اللهم لك الحمد. الله يجعل ربي يزكي لي صحيحتي ويزكي صحيحتكم نتوما المتتبعين، ويحفظ لكم وليداتكم. ومبروك عليكم النساء اللي عندهم وليداتهم شدوا الباك هذا العام، مبروك عليهم، مبروك مبروك. ومبروك حتى على الناس اللي عطاوهم الدورة الاستدراكيه، ومبروك على حتى الناس اللي سقطوا. لحقيتاش السقوط راه مهم حتى هو في الحياة، ما يمكنش كلشي ينجح، ما يمكنش كلشي يتوفق، ما يمكنش. لحقيتاش هذه هي مسطرة، هذا قانون الحياة. هذا انا ما بغيتش شي واحد، ما بغيتش شي وحده مثلا شي مرا في l'âge ديالي عندها، ولا حقيتاش انا l'âge ديالي راه ولادهم تبارك الله ما شاء الله، ولادهم راه كبروا، اللي شد الماستر اللي راكم عارفين 40 والفوق راه ولادهم كلهم كبروا. راه الصغار ديال ولادكم غيكون عندهم الباك. كنتمنى من الله تفرحوا بوليداتكم وما تقهروهمش. اللي نجح مرحبا، واللي ما نجحش مرحبا، واللي جاب الدورة الاستدراكيه مرحبا، واللي مهم انسان يرضى بالقضاء ديال الله عز وجل. شوفوا انا واقفة، شوفوا شحال كيدوز عليا الابتلاءات، ابتلاءات. الحمد والشكر لك يا رب، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الحمد والشكر لك يا ربي من الصباح حتى العشية وحق الله العظيم. وكمشت وخملت الدار كاملة، واخا تماره راه الا قلت لكم تماره اللي ضربت، تماره اللي ضربت. تخيلوا من رمضان، مني جيت في رمضان دارنا ما تكب فيها الماء، لواحد الحالة يرثى لها. كنتمنى منكم توقفوا معنا وتعاونونا ولا اله الا الله محمد رسول الله. انا وقفت قدام المغاربة، وقفت قدام المتتبعين الزوينين، وقفت قدام 40 مليون ديال المغاربة. كنتمنى منكم تدعموا حياة لالي وتوقفوا معايا وتعاونوني في هذه المحنة، ولو غير معنويا. دعموا القناة يطلعوا لي غير المعنويات شوية، وما الماديات الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. اللي ما عنده شوية عنده بزاف، واللي ما عنده بزاف عنده بزاف، واللي وبنادم غادي. لا اله الا الله محمد رسول الله. حتى واحد ما مات بالجوع، حتى واحد ما مات كتقتلك غير الغبينه، وكتقتلك غير كيقتلك غير عمرك، وكيقتلك غير القدر ديالك اللي قسم لك الله عز وجل. لهذا الحبوبات كنتمنى نطلع لكم بهذا الفيديو الزوين، بهذا الفيديو الايجابي. انا ديما كنخرج لكم بطاقة ايجابية رغم هذا الشيء اللي كنعيش فيه، رغم الظروف القاسية اللي كنعيش فيها. والله القسم مني جيت وانا واقفة، شوفوا دارنا كاملة خملتها هزيتها. تصوروا هاد اليد هادي اللي دايرة فيها العملية قتلاتني. الله يجعل ربي يزكي ليا في صحيحتي ويزكي صحيحتكم انتم المتتبعين، والله يشافيني ويشافي مرضى السرطان في اي مكان وفي اي زمن. لهذا العزاز الغاليين كنتمنى منكم تعاونوني بال partage وب les likes وبتعليق الزوينين. نعاود نقول لكم اللي ما عرفتش تكتب ديرها قليبات، المهم خليو لي تعاليق يحفزوني، خليو لي الاراء ديالكم، خليو لي الدعوات ديالكم الحبيب ديالي، خليو لي الدعوات ديالكم. انتم كما كتشوفوا خمرت الدار كاملة، الكوزينة ما قدرتش نقرب ليها، تيجيو خواتاتي لحقيتاش بزاف عليا. يلا يلا تخيلوا البنات، جيت لقيت، شوفوا جيت لقيت الدنيا كاملة، انتم كامل هادشي كامل واحد الحالة تدمي القلب. الدنيا كاملة تهتمات. كانت كتقول لي امي نجي نلقاها واقفة كتشقى وكدير ما بارك عليك، تقول لي نهار نختار الدار غدود ودودات، كتقول لي نهار نختار الدار غتريب. اللي عندها مهم تتهلا فيها، واللي عندها باها حبيبه تهلا فيه. لهذا ما بغيتش نبكي وما باغاش نبكي، والحمد لله، لله ما الحمد والشكر لك يا ربي. راكم عارفين الوالدين والمهمه ديالهم في الحياة، وبالخصوص في الاعياد، وبالخصوص في العيد الصغير، وبالخصوص في العيد الكبير. والحمد لك يا ربي. ما مشاو في خلا، مشاو عند الله عز وجل، الله يرحمهم ويرحم موتى المسلمين. ما بغيتش نبكي، غنحبس الفيديو هنايا. استودعكم في يد الله الذي لا تضيع ودائعه. ما بغيتش نطيح شي دمعه.